عايشه عندي 6 سنين والدار طاحت لي، هاكا تشوفي، ها انا نخرج عند الناس انا نرجع ليا، ما عندي وين نمشي. انا واحد من ديك الناس اللي مضرورين، ها هي الدار مشاتنا عاد برا كنا كنشوفوا فيها. هذا الاخوان هو دوار الموزقر، جماعة الدردرة، حتى هو دوار انضر بزاف بالانجراف ديال التربة. راه الناس هنا كتستنجد، شوفوا من حال هاد الناس، الله يرحم الوالدين. حنا الاخوان دوار الموزقر، جماعة الدردرة، راه الناس هنايا انضروا بزاف. هاد الدار هادية طاحت، السيد عنده سبعة د العيال، ها هما النساء مساكن وباقيين ساكنين فيها. كاين اللي مشى عند العائله، كاين اللي مشى لشفشاون، كاين اللي مشى لتطوان، هذا ما عندهمش فين يمشيو. راه لا اله الا الله محمد رسول الله. عايشه عندي 6 سنين والدار طاحت لي، هاكا تشوفي، ها لا اله الا الله محمد رسول الله. انا نخرج عند الناس انا نرجع ليا، ما عندي وين نمشي. هاكا. بارك الله فيك، الله يرحم والديك. راه انتم اللي خاصكم دابا الخبز، لا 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 لا، وانتم اللي خاصكم دابا المعاونه، ماشي حنايا. ماشي صافي. انتم الاخوان شوفوا الناس فين عايشه، شوف. الناس عايشه. شوف شوف، وحنا في فصل الشتاء، وهذا الفصل هذا كيقوس قاصح. شوفوا الناس، ولا حول ولا قوة الا بالله، ما كرهناش الصوت ديالي موصل. شوف. شوف الناس اللي عايشه، شوف ها الانسانة هذه، نطلبوا الناس يتعاونوا معاها، ها. ما كرهناش الاخوان شي مساعدات للسيدة هذه. راه لا اله الا الله محمد صلى الله. خليها خليها. الدار هذه مشات ها. هذه حزبه مشات، راه الناس كتغامر براسها، راه ما عندهمش فين يمشيو الاخوان. راه لا اله الا الله. راه السيدة عايشه، السيدة هذه باقيين عايشين فيها، ما عندهمش فين يمشيو. ما عندهمش فين ما يمشيو. عندهمش فين يمشيو، فين غنمشيو؟ راه لا اله الا الله محمد رسول الله. ماشي شوفها، شوفها فين من برا باش تبان لك معوضه هكذا. ها مين ها هذه الحالة. اجي حسن. مشات ما عندها فيد نمشي، ما عندها مسكينه. اجي يخدم اسمي شوف طارف باقينا تما. راه لا حول ولا قوة الا بالله. دارت عيشته. راه ما يقدر حد الاخوان يبقى في الدار، راه خطر عليها الاخوان. راه الا بقات السيدة هنا راه غادي تمشي الدار، تكون شي كارثة الاخوان. خاصنا شي تدخل عاجل الاخوان. السيدة هذه ولادها والراجل ديالها راه داروا، خصهم يمشيو شي بلاصة اخرى الاخوان. والناس اللي مضرة هنا كاملين، دوار الموزقر، جماعة الدردره، راه لا اله الا الله، هنايا راه الحالات كارثية. السلام عليكم، انا معكم من دوار الموسكير، الدردرة، اقليم شفشاون. انا واحد من ديك الناس اللي مضرورين، ها هي الدار مشاتنا عاد برا كنا كنشوفوا فيها. هذه غير البارح طاحت. هذه عيد البارح طاحت، عيد البارح طاحت. قدامنا. كنا كنشوفوا فيها قدامنا، الناس هما كانوا حدانا، انا مع الباقي كانوا لينا لاباس، كنا خرجنا الناس وهذه شفنا هاد الشق وهذه انت كتشوفها خاي محمد الله يرحمه. كاين شي داخل. هذه رسالة. وصل عند السيدة. الناس اللي كانوا شي مساعدات، الناس هذا ما كيعيشوش. كورونا كنعيشوا واحد العيش صعيب، واحد العاصفة صعيبة والشتاء. الشتاء والناس ما عندهمش فين يديو الحوايج ديالهم الاخوان. ولا اله الا الله محمد رسول الله. دوار الموزقر، جماعة الدردره، يقلب شفشاون، راه الناس كتعاني. شوفوا من حال هاد الناس. هانتوما الاخوان الناس كاملين رحلوا، الناس خلاو الديور ديالهم، خلاو بلادهم، دابا كلشي رحل، ما باقي حتى شي حد هنا. حتى شي حاجة باقي، حتى شي حاجة. هذه دابا ها المحل، المحل كانوا كينعسوا فيه. لا. في الشتاء الضوء فين عاد تشوف. غادي نلقى ها شنو اللي باقي عايش في السكن هنا؟ شي فلوس. لا الناس باقيين هنا هما اللي بقى مولاهم مع صفيقهم، ها يلا في علم. خلاهم هنايا. لا خاطري دابا في علم، دابا باقيين فلالس مولاهم صافي علم. ها هذه دابا كالسكنه هذه رحلنا الله يحسن العون. رحلنا مع خلي المن داخل. ها السكنة. هذاك مولاها، هذا ولده، هذا واحد منا مسكين. ها الدار كاين عبا. عايشكم من هذا هنا خايله ترى في بلاد. الحيط مكالي عبا منيا تما بادي بادي فوق 10 يلاه رحلنا دابا. دابا الناس هذا كاملين دابا بلا دار مشردين. دابا هذه غير اليوم قلتي. اليوم. غا اليوم تشقق. ها اليوم في هذه السيمانة هذه صافي ملي وقع هادشي هذا. يعني كل نهار كيزيد التشققات والديور كيزيدوا يطيحوا. ولا اله الا الله، الا ما كانش شي حال راه هاد الناس راه لا اله الا الله وصافي. هانتوما الاخوان، الناس هنايا في دوار الموزقر كيعيشوا الرعب. راه الواد هبط هنا، الناس راه الديار ديالهم كاملين شقوا، راه كارثه، حالات كارثه، الديور كاملين ولا هنا. واش في اخباركم الاخوان باللي هاد البراكه هذه راه باقيين الكسيبه مطمورين هنايا، ياك الاخوان؟ ها فين باقي؟ باقيين كسيبه مطمورين هنايا. انا المعاز باقيين هنايا. باقيين هنا. لا حول ولا قوة جبنا الا اللي بالله. قدرنا، جبنا واللي ما رجع ما لحقناهمش. هادشي اللي كاين. راه لا اله الا الله محمد رسول الله وصافي. هذه اول مرة. هذا دوار موزقر، جماعة الدردغة، ولا اله الا الله محمد رسول الله. اقليم شفشاون اكثر اقليم اللي متضرر، كنشوفوا حتى شي حد ما كيهضر على اقليم شفشاون، اقليم تطوان العرايش، كنشوفوها كلشي نكاب على القصار القصار. ولا حول ولا قوة الا بالله. الناس هنا نضروا، الحوايج ديالهم مسيبين برا، والشتاء انتم كتشوفوا تبارك الله الشتاء، فين غيمشيو هاد الناس؟